طلع الزلمة متابعنا بالفعل. تمام، هي ليكو متابع. هدول من نصيبك طلعوا، شو بدك تعمل فيهم؟ والله بفكني أزمة كثير يا أستاذ. مشتري براد أستاذ. براد؟ براد ايه. بيأدوه؟ ما بس مليحة. حبيب قلبي، وهدول من كل قلبنا طالعين طبعا، ان شاء الله بتخرجهم بالهنا. تحياتي لجميع المتابعين، اليوم بعد غياب رجعنا لكم بجائزة 2 مليون ليرة سورية. الجائزة حنوقف اشخاص بالطريق لا على التعيين، كل شخص بيتابعنا بيربح معنا 2 مليون ليرة سورية. بنوقفه بنفتح موبايله، اذا كان متابعنا بيربح هي الجائزة. امشوا معنا، خلوا الكاميرات roll. بس طبعا مو اي حدا حنوقف، حنوقف شخص يعني هي مثل مساعدة بطريقة غير مباشرة. تمام؟ مين بدنا نوقف؟ بس تعال عند تبع ال parking تبع المصفات، تعال معي اخيا، ان شاء الله يطلع متابعنا بس الشخص يعني. بيطلعوا من حظه قولتكم ولا لا؟ مرحبا، كيفك؟ هلا استاذ. نحن عم نصور، عندك مشكلة شيء؟ لا ما عندي استاذ. بدنا نسألك سؤال. ايه تفضل استاذ. إذا بتطلع متابعنا بتربح معنا 2 مليون ليرة سورية. خلص استاذ. افتح لنا لك على موبايلك. فوت على منصة لأنه هيك. على الكاميرا حنشوف طبعا. تابعنا ولا لا أنت؟ لك متابعك استاذ. هلا هي منصتنا عم نفتحها عنده، هي المنصة عم نفتحها. طلع الزلمة متابعنا بالفعل. تمام، هي ليكو متابع. هلا انت اذا ربحت معنا المليونين هدول من نصيبك طلعوا، شو بدك تعمل فيهم؟ والله بفكني أزمة كثير يا استاذ. شو بدك تعمل فيهم يعني؟ مشتري براد استاذ. براد؟ براد ايه. بيأدوه؟ ما بس مليحة. يعني انبسطت بالجائزة ولا ما انبسطت؟ كثير استاذ. هلا هدول طلعوا من نصيبك اول شيء لانك متابعنا، وكل شخص متابعنا رح يربح معنا جائزة 2 مليون ليرة سورية. بس براد بدك تشتري؟ بس براد استاذ. ما بدك تعمل شيء كمان ثاني؟ ولنشوف شو بدنا نظبط استاذ بالمليونين. طب اعطينا كلمة من قلبك للكاميرا. يسلموا دياتكم استاذ وكثر الله خيركم. حبيب قلبي، وهدول من كل قلبنا طالعين طبعا، ان شاء الله بتخرجهم بالهنا. تحياتنا لك، شكرا كثير لك.